وصل باص منتخبنا الوطني العراقي بعد الفوز على المنتخب القطري في المباراة الكبيرة. الكل موجود. مهدي كريم، السلام عليكم. مهدي كريم، قبل المباراة، السلام عليكم. مبروك. قبل الذهاب قلنا مهدي كريم كان قلق من مجموعة أشياء. الآن الفريق بالنهائي، القلق بعده موجود؟ لا، القلق هو تعرف مباراة مو سهلة، وقلت لك مباراة مو سهلة يوم أمس. الفريق القطري كان فريق جيد في المباراة. القلق اللي صار عندنا هو خوفنا من نتيجة المباراة، لكن اللاعبين كانوا أبطال. قلت لك التوقع اللي راح يصير، إن شاء الله التوقع راح يصير. توقع 2-1، الحمد لله. ايه، وعراق، واتصور عراق وعمان. ان شاء الله، ان شاء الله. شكرا جزيلا. بالتاكيد هذا الجمهور العراقي. هلا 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 هلا، كاسات جيبه للكاس، كاسات جيبه للكاس. هذه افراح المنتخب العراقي. مبروك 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 اسو، مبروك الفوز. مبروك للشعب العراقي، مبروك هذا الفوز، ان شاء الله بالنهايه نفرحهم كثير. ان شاء الله. شكرا جزيلا لك. عبود، واحد من نجوم المباراة. عبود، محمد علي عبود، واحد من نجوم المباراة. ما شاء الله عليك، مستوى اكثر من رائع والفريق بالنهائي. الحمد لله والشكر. كل اللاعبين والكادر التدريبي والمعنيين علينا، كنا نفكر شلون نبث الفرحه على هاي الجمهور. كل تفكيرنا كان بث الفرحه. الحمد لله والشكر، قدرنا نصعد للنهائي. تعرف هاي مباراه حاسمه لاجل نحط اسامينا بهاي البطوله. تعرف المنتخب العراقي غاب عن هاي البطوله، ان شاء الله نقدر نحقق البطوله. ما يقبلون الجمهور غير الكاس. ان شاء الله، ان شاء الله نوعدهم بالكاس. بالتوفيق. حسين جبار. محمد، السلام عليكم، مبروك الفوز، مبروك مبروك. مبروك للجميع. بداية نهدي هذا الفوز لأرواح ضحايا الحادث المروري اللي راح ضحية عدد من محبي منتخب العراق، وأيضا نقول hard luck للمنتخب القطري اللي كان منتخب عنيد، منتخب مميز، لكن إن شاء الله احنا فرحنا نكون متواصلين به ونظفر بالكاس إن شاء الله. علي فايز، قبل المباراة شو اتفقنا؟ متفائلين، اثنيناتنا كنا متفائلين، الحمد لله والشكر. الف مبروك الفوز لهذا الجمهور، لهذا الشعب العراقي الوفي، الحمد لله والشكر، ان شاء الله يا رب البطوله. الحمد لله والشكر. طيب بوسه. الله يوفقك حبيبي علاوي. ولو ما لعبت حقوقيه، لكن اداء يعني روحك مع الفريق. الله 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 الله، شكليت حقوقيه. السلام عليكم. حبيبي كان. الوضع زين؟ الحمد لله. النهاية. الحمد لله. فرحان؟ طبعا. حتى وين ما اشتركت. طبعا، عاد اهم شيء نغلط، اهم شيء. تحية، هذا الوضع. حبيبي حبيبي. ابو اسد، ابو اسد، ابو اسد، ابو اسد، السلام عليكم. الله الله. وعليكم السلام. الفريق فايز. الحمد لله والشكر، هاي فرحه لا توصف، طبعا نبارك لجمهورنا، نبارك الناس اللي حضرت، الحمد لله والشكر، والقادم يكون افضل. شكرا لك مناف، كابو الفريق، كابو الفريق انت. الحمد لله والشكر، هذا انجاز عظيم لنا والشعب العراقي عامه. الحمد لله والشكر، هذا الشعور ما ينوصف. الحمد لله والشكر، ان شاء الله علينا الاحتفال هسه هذا ما ينوصف، علينا بالنهائي ناخذ النهائي ان شاء الله. احنا جلاوي. حبيبي، الله يخليك، الله يخليك حبيبي. من جلال حسن، تعال حسن. الحمد لله والشكر، مبروك للشعب العراقي، مبروك للجمهور. الحمد لله والشكر، كانت مباراة صعبة اليوم، اعتقد المنتخب القطري من الفرق الجيدة في البطولة. يعني اعتقد اليوم كان اغلب الاوقات في المباراة يعني مستحوذ على الكرة. الحمد لله والشكر، استغلينا الفرص. مبروك للناس، الشعب العراقي فرحان. وهذا الفوز نهديه الى الناس اللي توفوا في الطريق، اللي جايين كانوا من المحافظات. والله مأساة والله. فهاي مأساة، جانا الشعار قبل المباراة، فكانوا اللاعبين كانوا على قدر المسؤولية. الكل اتفقت انه هذا الفوز ان شاء الله نهديه لهاي الناس اللي ارواح الناس. شكرا جلال. يلا على كيفك، كل مباراة جول. اكيد والله شيء قليل هذا حقد الهدف الاول. شكرا الجمهور الذي حضر، يعني حتى بالفندق ما اعرف شلون احنا نشكرهم صراحه، حتى لو اكو ملعب الساعه يمكن مليون يقبط. شكرا كادر التدريب وشكرا اللاعبين على المستوى الذي قدموه. يا رب نكون خليج 25 يا رب يكون في البصره. ترى الجمهور ما يقبل الا بالكاس. ان شاء الله الكاس. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا. ايمن يا بعين رجل المباراة، السلام عليكم. السلام عليكم. حبيبي السلام. رجل المباراة مسيطر، ها؟ مسيطر؟ الفوز الاهم. اسمع. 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 العالم، لك العالم، خل تسمع للموت. ايمن يا ابو طبر يصعد كله ويا القمر. شكرا شكرا. ايمن، مبروك الفوز. بارك فيك، الله يحفظك. خلاص، انت وعدتنا قبل المباراه، قلت هاي المباراة خلاص راح نسجل فيها ونروح للنهائي. وعدت المباراة النهائيه، يعني الجمهور ما يتقبل. اول شيء، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، مبروك لهذا الجمهور، مبروك لهذا المباراة اللي داخل المباراه. اكيد بدي هذا الفوز للشهداء اللي استشهدوا اليوم في حضور المباراه. الحمد لله والشكر. اليوم نفرح، بكره نفكر بالمباراة النهائي ان شاء الله. كل هذا ينسي اذا ما ناخذ البطوله. نوعد جمهورنا ان شاء الله تحقيق اللقب وناخذ بغداد ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله اللقب. شكرا جزيلا لك. حبيبي. شكرا جزيلا لك. بالتاكيد طبعا هذا جزء من افراح الشعب العراقي. واحد من الجنود المجهولين، حسون السوداني، مصور الفريق، اللي قبل المباراة كان خايف وكان يرجف وكان كذا، قال منتخب قطر بالنهاية خلاص. مباراة صعبة كانت. مباراة صعبه. مطمئنين الان؟ مطمئنين الحمد لله، وان شاء الله الكاس بغداد. وثقت اجمل اللحظات، وثقت بكاميرتك. هي هاي فرحة شعب، احلى من اللحظات. ها كاميرتك. احلى من المباراة والله، نشوف الرجال الكبير والصغير يبكي وفرحان بنفس الوقت. الحمد لله، ان شاء الله الكاس ببغداد حبيبي. شكرا جزيلا. طبعا هذه هي افراح الجمهور العراقي، وبالتاكيد هناك الكثير من الهتافات والكثير من الاهازيج اللي تتغنى بحب المنتخب العراقي هناك في بوابه الفندق في قرب الباص. بالتاكيد لدينا الكثير، لكن اعود لكم.